فليأتي وليخطب حول الموضوع الجهاد ماض إلى يوم القيامة. إني أحمد الله الذي افترض الجهاد على المسلمين الصادقين الصالحين المتقين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم الذي قال: الجهاد ماز إلى يوم القيامة، وعلى الرجال الذين اتبعوه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. إخواني في التوحيد وحضرة رئيس الحفل الموقر وزملائي في الدرس، أريد أن ألقي كلمة وجيزة عربية في موضوع الجهاد ماز إلى يوم القيامة. فالرجاء من المساهمين والحاضرين جميعا أن يتعاونوا على البر، فيصغوا إلى خطبتي ويأتوا بالصالحات. إخواني في العقيدة الإسلامية، إن الله تبارك وتعالى يشاء أن يشيع الحب والود في المجتمع الإسلامي، وتسود الطمأنينة والراحة والعدل المجتمع البشري بأسره. هذا هو السبب الوحيد في أن الله تعالى يأمر بإمعان النذر في المؤامرات الهندوكية والأمريكية واليهودية والنصرانية ضد القوى الإسلامية. إذا تصدى أحد من المغالين والمتعالين والمجردين عن الفهم السليم لأحد من المسلمين الذين ارتضوا الإسلام دينا، يجب على الرجل المسلم أن يستقرئ التحرشات اليهودية والنصرانية حتى يتمكن من أن يسدي خدمات مطلوبة للدين الإسلامي والعقيدة الإسلامية الصحيحة، صابرا على أذى الكفار الأشرار وذابا عن عز الإسلام ومجد الإيمان مع عز الرجال الذين آمنوا وعملوا الصالحات وصاروا شخصيات صلحاء متقين، وأحرزوا قصب السبق في ميادين العلم والعمل والإخلاص والتوكل على الله تعالى والثقة بالتقدير الإلهي والاعتماد على ما قدر للإنسان، وصاروا نماذج طيبة في حياتهم الفردية والاجتماعية. إخواني، لذلك أمر الله تعالى بالجهاد والكفاح ضد القوى الكافرة، وأمر بالذب عن حمى الإسلام والنيل من سيادة الكفر والفسق من قوة الشرك والكفر. على مضمون القرآن الكريم فإنه يذم آية تدل على أن المسلمين أولي التقوى والصلاح والخير لا يجوز لهم أن يفروا من ميدان الحرب، لأنهم أولو شجاعة وعز وفخر ومجد وتقى، ويساعدهم النصر من السماء، وهم يتمتعون بالروح الصابرة الصامدة والعقيدة الثابتة النزيهة، وهم يحظون بقوة خفية لن يتمتع بها الكفار مهما كانوا أقوياء في ظاهرهم. وإذا كان الأمر على عكس ذلك لا قدر الله فيهربوا ويفروا بأنفسهم من الجهاد، يتركون المسلمين الآخرين في خسارة كبيرة ويرجعون بغضب وسخط من الله، كما أنهم خائبون خاسرون غير منصورين. هم يقترفون بذلك أكبر الكبائر وأشنع الذنوب، ولأجل
انطلاقا من هذا الحديث يتحتم على المسلم أن يتمتع بقوى بدنية وقوى روحانية معا، ويحظى بقوة خاصة أمر الله تعالى بها في الآية القرآنية: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم. فيا أيها الإخوان، انظروا في هذه الآية الكريمة والأحاديث النبوية بإمعان والدقة. إن هذه الآيات تأمركم بالجهاد والكفاح، وإن هذه الأحاديث تأمركم بالمزج في سبيل الجهاد والكفاح، وما علينا إلا البلاغ. ما شاء الله تبارك الله. قبل أن أنادي على المساهم الثامن، يناسب لي أن أعلن